جوان. صار لما تضحك تعمل ايه؟ ليش تنزل راسك؟ ليش؟ ليش تعمل break؟ ليش؟ شوفوا هيك هيك بتعمل هيك. شوف ليش؟ خليها تضحك. قر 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 قر. ما بعرف. طيب دينا ضحكت. والله جد بصراحة أنا وأحلى، أنا مع الكيك ولا سارة؟ أكيد أنت. عشان تعرفي أنا وغيث يعني احكي لها بالروضة كيف كنا مع بعض، احكي لها. بالروضة؟ وكان بالروضة أنت ببطن أمك. والله قوية. سارة صارت تقصف. يلا دخلي راسك، شوفوا كيف هيك بتعمل هيك. غيث لما يضحك بيعمل. لا. غيث بدي اسالك سؤال. انت ليش كثير حلو؟ والله مستغربة من الوضع. طب سؤال. okay. اول ما اخذتي غيث كنت تشوفيه كثير حلو؟ طبعا. لحد الان؟ ايه. طب حلي بعيني اكثر طبعا. قولي والله. والله. عم طب فكري بالموضوع. طلع كثير منيح. ممكن تغير رايك. انا كنت بالقاو. لا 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 لا. حلوة، اضحك يا اخوان، اضحك. اعمل له مثل اخريتنا.